عبارة سمعناها كثيراً في الأفلام والمسلسلات، القانون لا يحمي المغفلين. هذه العبارة ما لها أصل في القانون، ولكن درج عليها العرف، بمعنى أن الأصل أن يكون الإنسان أو الشخص هو يعرف حقوقه من تلقاء نفسه، ولا يمكن للشخص أنه يتذرع بأنه لا يعرف القانون أو أنه جاهل بالقانون، لأن في الحالة القانون ما رح يعفي إذا كان هو مغفل عن معرفة حقوقه وواجباته.